نضت مرقاد، صبت على راسي شوية تاع اورو وال passeport تاعي، لميت bagages وشديت الطريق. واليوم عندي زوج تاع les vols، واحد من الوهران ل Alger، من بعد من Alger نخليكم انتوما تقولوا لي وين. بديت نهاري ب petit déj خفيف ظريف مع هاد la vue الشابه. درنا change تاع 750 اورو. تعرفوني انا ال voyage يجوعني، جبنا فيها بيتزا au thon 115 mille، كليناها ودرنا شوية في l'aéroport خاطر كنا نقارعوا 10 سوايع باش نركبوا ال vol الزوج. من بعد في القهوة جبت فيها croissant fourré و tartelette au citron، طاحت لنا ب 90. تعرفوني انا كلشي بالخف دير بيط، كليت زوج تاع les hamburgers، زوج تاع les paninis، ودروك نروحوا لممر السعاده. واحد الشعور فيه شعور تاع راحه. وفي الطيارة عاود قدامي الجوع، لا غالب الطيارة جوع. بديت بالساندويتش تاعي اللي كنت انا جايباتو، زادوا هما عطاونا ساندويتش فيه فرماج، تسمى زدت كليته. وزدنا توقفنا بشوية gaufrettes، شوية كاطو، شوية تشيكولا، راكم عارفين حاجة حلوة كيما نتوما. ودروك وصلنا للبلاد اللي غادي نحوسوا فيها هاد الايامات. جات l'auto تاعنا باش تدينا، تما ركبنا طلقنا رحنا ورحنا l'hôtel تاعنا باش نوريكم ال chambre كيفاش دايرة. ودروك كاع في les commentaires قولوا لي رانا في الترك ولا في دبي ولا في مصر ولا في ماليزيا، وين رانا وين رانا. ودروك حان وقت النوم.